متابعينا الكرام، حياكم الله. ابو زوين اليوم جاب لكم ست الوان مفوله، لون احلى من لون. شوفوا لي الجمالية وشوفوا لي النزاكه، موديل السحاب على طوله. شوفوا لي الذهبي، تردينه بشت يصير عندك بشت. هذا اول لون. شوفوا لي اللون الثاني وجماليته، سحاب على طوله، قياسات من سمول لحد 3 X، يعني قياس اعتيادي وقياس خاص. شوفوا اللون الثالث، الجمالية والنزاكه. وبعد بيها اللون الرابع، اللون الاسود السادة. جميع القياسات متوفرة. وبعد اللون هذا الرصاصي، جماليته كلش حلوة، سحاب على طوله، بشت تردينها، تحبينها مفتوح تحبينها مسدودة. وبعد اخير لون، هذا اللون النيلي. متوفرات فقط بمول شنشف، ست الوان كلش حلوة، من سمول لحد 3 X. سارعوا بالحجز، حياكم الله.